إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال رجل: كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافاً كثيراً، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وإن كل بدعة ضلالة. وإن من محدثات الأمور التي حذر منها النبي صلى الله عليه وسلم من الوقوع فيها حلق اللحى، فقد استمرأ الناس هذه المعصية وتواطؤوا عليها، فحلقوا لحاهم وأهانوها وعصوا من أمر بإعفائها، بل وصل الأمر عند بعضهم أنهم يسخرون ممن أعفى لحيته، ويلمزون ممن تقرب بها إلى الله، ويصدون عن سبيل الله بأفواههم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وإعفاء اللحية عباد الله من الشعائر الظاهرة التي اتفقت عليها الشرائع، وهي من سنن الفطرة التي حافظ عليها الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. وأكثر الناس اليوم على خلاف الفطرة التي فطر الله الناس عليها. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الفطرة 10، وذكر منها قص الشارب وإعفاء اللحية. قال أهل العلم رحمهم الله: يحرم حلق اللحية ولا يجوز قصها. وقال الإمام ابن حزم رحمه الله: أجمع علماء المسلمين على أن قص الشارب وإعفاء اللحية فرض على المسلمين، واستدل بحديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خالفوا المشركين أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. خالفوا المشركين أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. وقال صلى الله عليه وسلم: وفروا اللحى وأحفوا الشوارب. وتوفيرها هو تكثيرها وإرخاؤها وإعفاؤها وتركها كما خلقها الله، وأن لا يؤخذ منها شيئا. هذه فطرة الله التي فطر الرجال عليها، وهذا أمر واضح من النبي صلى الله عليه وسلم، وأكثر الناس على خلافه. وقد قال الله سبحانه:
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أيها المسلمون، لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم كث اللحية، له لحية تملأ صدره عليه الصلاة والسلام. ففي حديث علي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضخم اللحية. ووصفه جابر رضي الله عنه فقال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير شعر اللحية. وفي حديث البراء رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا عريض ما بين المنكبين كث اللحية، وكانت لحيته صلى الله عليه وسلم تملأ نحره عليه الصلاة والسلام. وإذا قرأ القرآن في الصلاة فإنها تضطرب فيراها أصحابه من ورائه، كما في حديث أبي معمر قال: سألنا خبابا رضي الله عنه: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر، يعني بعد الفاتحة، أكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟ قال: نعم. قلنا: بأي شيء كنتم تعرفون قراءته؟ قال: باضطراب لحيته. ومن عظم لحيته صلى الله عليه وسلم وكثافة شعرها أنه كان يخللها في الوضوء، كما في حديث أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء فأدخله تحت حنكه فخلل به لحيته صلى الله عليه وسلم. وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من تشبه بغيرنا، لا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى. وكذلك روي أن رجلا من المجوس جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد حلق لحيته وأطال شاربه، كما يفعل كثير من المسلمين اليوم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ قال: هذا ديننا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكننا أمرنا في ديننا أن نحفي الشوارب وأن نعفي اللحية. وعن يحيى بن كثير قال: أتى رجل من العجم المسجد وقد وفر شاربه وجز لحيته، فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: ما حملك على هذا الفعل؟ لماذا حلقت لحيتك؟ لماذا أطلت شاربك؟ ما حملك على هذا؟ فقال: ربي أمرني بهذا، يعني سيدي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أمرني أن أوفر لحيتي وأحفي شاربي. وروى ابن جرير عن زيد بن حبيب قصة رسولي كسرى قال: ودخلا على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولين من كسرى، دخلا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد حلقا لحاهما وأعفيا شواربهما، فكره النبي صلى الله عليه وسلم أن ينظر إليهما وقال: ويلكما، من أمركما بهذا؟ قال: ربنا، يعني كسرى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ولكن ربي أمرني أن أعفي لحيتي وأقص شاربي. فهذا هدي نبيكم أيها المسلمون، هذا هدي نبيكم صلى الله عليه وسلم، هذا هدي نبيكم، هذه أوامره، هذا شرعه، هذا دينه، فاسلكوا سبيله وكونوا على ما كان عليه، ولا تبدلوا ولا تغيروا ولا تتلونوا ولا تنحرفوا ولا تنجرفوا مع من انجرف. هذا هدي نبيكم، وهذا شرعه، وهذا دينه، وهذا سبيله. كونوا على ما كان عليه وأصحابه رضي الله عنهم، وتوبوا إلى الله من هذه المعصية، توبوا إلى الله من حلق اللحية، فإنها معصية والإصرار عليها كبيرة،
كبيرة من كبائر الذنوب. توبوا إلى الله جل وعلا من هذه المعصية التي أصر عليها كثير من المسلمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وقد قال رسولكم صلى الله عليه وسلم: ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المسلمون، إن من علامة حب النبي صلى الله عليه وسلم الاقتداء به وامتثال أوامره والانتهاء عن نواهيه. الحب هو الطاعة، الحب هو الاقتداء، الحب هو الامتثال، الحب هو الاتباع. إن من علامة محبة النبي الاقتداء به والامتثال لأوامره والانتهاء عن نواهيه. تعصي الرسول وأنت تزعم حبه، هذا محال في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. وقد أحب الصحابة نبيهم صلى الله عليه وسلم حبا عظيما، فامتثلوا أوامره واجتنبوا نواهيه واقتدوا به عليه الصلاة والسلام. فهذا أبو بكر رضي الله عنه. يقول أنس بن مالك: رأيت أبا بكر رضي الله عنه وكأن لحيته ضرام عرفج، يعني تتلألأ كأنها نار عرفج، لأنه كان يخضبها بالحناء. وكذلك كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كان كث اللحية. وكذلك كان عثمان بن عفان رضي الله عنه، كان كبير اللحية عظيمها. وكذلك كان علي رضي الله عنه. واللحية عباد الله، اللحية جمال للرجل وزينة له ووقار وهيبة. اللحية جمال ووقار وهيبة وزينة للرجل في الدنيا وطاعة له وفي ميزان حسناته يوم أن يلقى نبيه عند الحوض. ولهذا أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم باللحية، أمر نبيه باللحية ليزيده جمالا وليزيده زينة وليزيده هيبة وجلالا. وكان العرب قديما يتحسرون على الرجل الكريم الشجاع إذا كان أمرد لا تنبت له لحية، والناس اليوم يحلقونها ويضعونها تحت أقدام العمال، ويأخذونها العمال ويضعونها في القمامة. وكان قيس بن سعد من أشجع الأنصار وأسخاهم، كان رجلا سخيا كريما يحبه قومه، وكان لا تنبت لحيته. فقال الأنصار: وددنا أن اللحية تشترى لاشترينا لقيس بن سعد لحية بأموالنا. وكان العرب يعدون اللحية رمز الرجولة وعلامة زينة وجمال ووقار. وكان من علامة إهانة الرجل قديما أن تحلق لحيته، فإذا أرادوا إهانة رجل حلقوا لحيته، إذا أرادوا أن يهينوا رجلا حلقوا لحيته. واللحية عباد الله تجمل الرجل حتى في عين زوجته، ويعظم قدره في نفسها وهيبته في قلبها. وقد كانت عائشة رضي الله عنها إذا أرادت أن تقسم تقول: والذي أكرم الرجال باللحى. هي كرامة وأي كرامة، هي زينة وأي زينة، لكن الناس على خلاف الفطرة، لكن الناس انجرفوا وانحرفوا وبدلوا وتركوا دين نبيهم صلى الله عليه وسلم. هي كرامة وأي كرامة. فأعفوا لحاكم عباد الله، أعفوا لحاكم، ولا تتشبهوا بالفساق ولا تتشبهوا بالعصاة ولا تعصوا نبيكم صلى الله عليه وسلم. واعلموا أن الجمال يصنعه الخلاق ولا يصنعه الحلاق. ومن عظم أمر الله جل وعلا عظم الله قدره بين الناس. فلا تصروا على حلقها، لا تصروا على حلقها وقد علمتم حرمتها، ولا تخالفوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم
واحذروا أن تموتوا على ذلك، احذروا أن تموتوا على هذه المعصية، فإن الإصرار عليها كبيرة، وإن لكم يوما ستموتون فيه، وإنكم ستلقوا ربكم جل وعلا وسيسألكم عن هذه المعصية. سيسألكم الله سبحانه عن حلق هذه اللحية والإصرار عليها، فماذا أنتم قائلون؟ ماذا ستجيبون الله جل وعلا؟ قال سبحانه: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا اتباع نبينا صلى الله عليه وسلم، واعمر قلوبنا بحبه وحبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن اتبع النبي صلى الله عليه وسلم بإحسان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وادحر الكفر والكافرين، وأذل الفسق والفاسقين يا رب العالمين. اللهم اجمعنا في مستقر رحمتك يا أرحم الراحمين، وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، واللهم أغننا بحلالك عن حرامك، واكفنا بفضلك عمن سواك. اللهم أغننا عمن أغنيته عنا. اللهم اجعلنا من أفقر عبادك إليك، ومن أغنى عبادك بك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا واقض ديوننا ويسر أمورنا، وثبت على الحق قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.